مساء الخير، ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايين الفيديو بتاع النهاردة هنعرف الفرق ما بين قطعة الغيار الأصلية من قطعة الغيار اللي موجودة في السوق الشعبية، وهنخص النهاردة موتور النشافة بالنسبة للغسالة الفوق نص اوتوماتيك اللي هي هاف اوتوماتيك. بس خلينا الاول اشكر كل الناس اللي بتدعمنا في القناه باشتراك او تعليق او لايك، وبقول للناس اللي لسه اول مره تشوف فيديو النهارده انزل اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا وريفيوهاتنا. والنهارده يا جماعه جايبين موتور نشافه بالنسبه للغساله فريش، الموتور الاصلي والموتور اللي موجود في السوق وافضل موتور موجود في السوق، بس هنقارن ما بينهم. ولكن لو ما لقيتش الاصلي هتستخدم موتور النشافه العبودي، هو افضل موتور نشافه موجود في السوق بصراحه عن تجربه يعني. بالنسبه لو انت فن صيانه هتروح تجيب الموتور، ما لقيتش الاصل بتاع الشركه هتجيب العبودي. بس احنا هنشوف الفرق ما بينهم دلوقتي. الاصلي من العبودي في فرق شاسع في الموتور، وفي فرق في السعر. الموتور هنفتح الموتور ده وهنفتح الموتور ده وهنشوفهم، وبالنسبه برضو لكاوتشة النشافه هنشوف الخامه، هنشوف فرق السعر ده يستاهل ولا لا، هنشوف فعلا الموتور الاصلي اصلي ولا بيتضرب في السوق او بيتباع لك ده على اساس ان هو اصلي. فعشان خاطر لو انت عميل مستهلك تبقى رايح عارف هتجيب قطعة غيار ايه، لو انت فن صيانة تبقى عارف التاجر هيبيع لك ايه قطعة الغيار. هنفتح الموتور ده دلوقتي وهنفتح ده وهنطلعهم وهنشوف ايه الفرق ما بينهم. خليكم معانا. بصوا يا جماعة، احنا فتحنا طلعنا الموتور من العلبة دي اللي هو ده موتور العبودي، وده الموتور الاصلي. فتحنا الكيس بتاعه خرجناه، تمام. وده الكاوتشة الأصلية والكاوتشة العبودة برضو اللي موجودة في السوق. هنشوف الفرق دلوقتي واحنا مع بعض. مبدئيا خلينا نشوف الأصلي، وبعد ما نشوف الأصلي هنعرف ايه الفرق ما بينه وما بين اللي هو موجود في السوق لوحدنا من غير ما نحتاج ان احنا نألف في ده وده. بصوا يا جماعة، مبدئيا اي موتور أصلي جاي بتاع الشركة بيكون السلك الداخلي بتاعه نحاس، تمام. شايفين السلك الداخلي نحاس، وده اهم شيء بالنسبة للموتور، فبالتالي بيكون قوي. موتور النشافة يا جماعة بتاع الشركة بيكون 70 واط، هنشوف بتاع السوق هيكون كام، هيكون اعلى، هيكون 90 واط، ولكن بتاع الشركة بيكون افضل عشان الملفات بتاعته نحاس. وبرضو العبودي ده بيقولوا عليه نحاس، ولكن انا جربته واستخدمته على فكرة كويس جدا، ولكن الاصلي افضل منه اللي هو دوت. طيب ايه الفرق ما بين الاصلي والتاني العبودي اللي هو بيتباع في السوق؟ الموتور الاصلي يا جماعة شايفين المسامير دي مش مسامير، ده مبرشم. اي موتور اصلي بيكون مبرشم بالشكل ده. شايفين البرشام ده اهوت، البرشام ده بالنسبة للموتور النشافة الأصلي. ولكن موتور الغسيل بيكون شوية مختلف عن النشافة، وفي الغالب موتور الغسيل بيكون أعطاله قليلة جدا، ولكن احنا حبينا نعمل بالنسبة للنشافة لأن هو أكتر أعطال في الغسالة النص أوتوماتيك النشافة. طيب ده العبودي، شايفين هنا ما بينفعش اللي في السوق يا جماعة يجي متبرشم، بيكون بمسامير اهوت زي ما انتم شايفين اهو، كله بمسامير، تمام. هنلاحظ فرق السلك الداخلي، وهنلاحظ فرق الموتور ده اعلى من ده من الاصلي، بيكون ضخم في الملفات بتاعته. شايفين المساحة دي هنا دي اصغر، هنا 60 واط، هنا اسف في الفريش 70 واط. الفريش مكتوب عليه ميدن ان ايجيبت من الصيني، تمام. تعالوا نشوف اللي موجود في السوق، ميدن تشاينا صيني، هنا مكتوب عليه 90 واط، تمام. بالنسبة للموتور ده، فالموتور ده اكبر. وليه عاملينه 90 واط مش 70 واط؟ علشان يعوض الضعف بتاعه، يعني علشان خاطر يكون يقدر يستحمل ويكون قوي. ولكن طبعا الاصلي افضل، تمام. والاكس بيكون هو. تعالوا نشوف الملفات الداخلية بتاعت السلك. شايفين هتلاحظوا بفرق في حجم السلك، تمام، الداخلي. مش عارف واضح معاكم كده ولا لا؟ شايفين ده
تعالوا شايفين السلك ده في فرق شاسع. شايفين السلك ده، السلكة دي نحاس. شايفين السلكة دي تحسوها ان هي رفيعة ومدهونة، فمش هتبان اذا كانت نحاس ولا لا. ولكن انا بفضله افضل موتور موجود في السوق بالنسبة للصيني بعد الاصلي بعد ده. طيب ايه الاختلاف تاني؟ شايفين يا جماعة هنا الوان السلك بتاعة الموتور الاصلي بيكون دول الوان السلك نفس الوان الموتور اللي بتكون موجودة في الغسالة. طب تعال نشوف الاطراف بتاعة السلك الموتور اللي مش اصلي، بيكون الوانها مختلفة خالص عن باقي المواتير الاصلية. وده الفرق. وده كمان لو ركبته في غسالة فريش بيكون عالي، بيعمل معاك مشكلة علو في النشافة، بيخلي النشافة حلة العصر من فوق تخبط في الفريم. ولكن ده بيركب بيكون تيبيكال على وضعه على نفس المقاسات على المستوى. ده بالنسبة للمواتير. تعالوا نشوف كاوتشة العصر النشافة. دي الأصلية يا جماعة. شايفين هنا الأصلية الجلبة الداخلية دي نحاس، فصعب ان هي بتقفش. الكاوتش نفسه كاوتش سيليكون، خامات نظيفة جدا. شايفين؟ تمام. ده بالنسبة للكاوتشة الأصلية بيكون عمر الافتراضي بتاعها بيكون أطول، ولكن بتكون بالنسبة ان انت كفن صيانة بتكون صعبة معاك في التركيب لأن بتكون قوية. تعال هنفتح دي اللي موجودة في السوق برضو العبودي، ولكن أنا مش بفضلها، مش أحسن كاوتشة. شايفين فرق الجلبة دي من دي؟ بصوا فرق الجلبة دي من دي فرق شاسع. فرق في الكاوتشة نفسها. شايفين هنا؟ شايفين هنا الكاوتشة دي تقيلة، خامة الكاوتشة نفسها هنا خفيفة جدا، هنا تقيلة وسيليكون، كاوتش سيليكون جامد. هنا الألسي ده السوستة دي بتكون هنا ستانلس وهنا بتكون برضو ستانلس، دي ما فيهاش اختلاف كتير. تمام. ولكن الكاوتشة دي بتكون افضل مليون مرة من الكاوتشة ديت. حتى دي مش بيكون كاتب لك ليها مقاسات، ملهاش اي مصدر. كاوتشة رديئة بمعنى الكلمة، فبالتالي بتخوف جدا من تركيبها في الغسالة، ولكن انا بفضل الاصلية. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو يا جماعة، وانا اسف لو طولت عليكم. اللي محتاج يسأل على اي حاجة يسيب لي تعليق تحت وانا ارد على كل الناس. ويلا سلام على احلى مشاهدين مشتركين في قناة عالم الاجهزة الكهربائية.